لاباس؟ راكي تحضري ياك؟ ها؟ الجغرافيا هذه تربية مدنية يبداو باش هما؟ لغة عربية. عربية. عربي. عندهم حشية مدنية. طبعا. هي قدمي نفسك. سليمة. سليمة كيفها؟ قولها سليمة كيفها مين جاية؟ مين؟ ها نروح. المتوسطة تاعك؟ طالب بشير. شو نتبويها؟ لا. الاستاذ راه يراجع لها. سنة اولى متوسط قعدت عندي فيه هو اللي يقول لي في حسن غلا، بعد سمعت مؤخرا جيت نكمل معها. يا كان فيه حسن غلا. سنة اولى متوسط بعد كملت في وهران سنة ثانية وثالثه. امك ولا باك راهم هنا يجوا؟ ما راها هنا. هنايا. صراحة قايمين بك المستشفى. الطباء راهم قايمين بكم هنا، يجوكم دائما. اخيرا لاباس ان شاء الله. لا راهي غاية. الله. تحسنت. وما في les radios تاعها كيتحسن. خير ان شاء الله. هادو مسيو الوالي ما كانوش دايرين النهار اللي جاو، كانوا قاطعين l'IS باش يكون عندهم يديروا الامتحان تاعهم. مباشرة. Psychiquement ça les aide، يقول لك يعني فوت الامتحان تاعي. Parce que كي جاو من وهران، parce que هادو c'est des élèves qui appartiennent à et madame la directrice دات الامور تاعها ب C'est la première fois qu'on ouvre un centre. لا، c'est la deuxième fois. Deuxième. درنا واحد ولدنا هنا. 2014. 2014 حلينا الواحد. وليد. اي هذاك اللي حل هذاك العام c'est بن جدو. بن جدو عبد القادر. بن جدو عبد القادر. Et maintenant c'est la troisième année، هذا العام غادي يفوت الباك تاعو en tant que candidat libre. ثاني هو هضر لك عليه، ثاني هو il a besoin باش يكتبوا له كلشي، il a besoin d'assistance.